عبلاطة صخرة ببلدة يارون سنة 1781 زحط الفرس اللي كان بيمتطيه الزعيم العاملي نصيف النصار، مما مكن جندي من جيش أحمد باشا أنه يطلق النار عليه ويغتاله. أهلا بكم بالحلقة الأولى من علمني يا جبل عامل كيف أرسيك عبر منصة ديوان الذاكرة اللبنانية بالتعامل مع للتوثيق والأبحاث. كل 100 سنة لاحظنا أنه جبل عامل عم يتعرض لنكبة. كل تقريبا 100 سنة بلشت بالتاريخ الحديث أول نكبة سنة 1781. وهون بنسأل السؤال: ليه عم نتعرض لنكبات؟ هل عم ننظلم فعلا أم نحن عم نظلم؟ هل قادتنا السياسيين ما عم يعرفوا يختاروا اللحظة السياسية للمهادنة أو للتفاوض، أو حتى كمان ما عم يعرفوا يختاروا اللحظة اللي نقاتل فيها؟ سنة 1781 ب 23 أيلول، وهي مقاربة غريبة مع الرقم يلي أنا بحبه، بدأ الهجوم جيش أحمد باشا على جبل عامل، وهو نفس التاريخ يلي بدأت فيه حرب المقتلة بالعام 2024. وهم نلاحظ التقارب بين شخصيتي الزعيمين نصيف النصار والسيد حسن نصر الله، فكلاهما استلموا قيادة الشيعة لمدة 32 سنة، وكلاهما جيشهم كان محصن بالمغاور والسراديب والقلاع، وكلاهما للأسف تدخلا بأمور الدول اللي حولهم. فمنلاحظ أنه نصيف النصار تدخل بمعارك مع بالجولان وفي غير الجولان، وكذلك نحن تدخلنا في معارك سوريا وغير سوريا. وعلى هذا الأساس، لأنه نصيف النصار تدخل مع ظاهر العمر ضد أحمد باشا، غضب أحمد باشا منه الملقب بالجزار، غضب منه وشان حملته الكبيرة على جبل عامل ب 23 أيلول سنة 1781. والتشابه بين الزعيمين كمل، إذ بعد يوم زحط الفرس وتمكنوا من اغتياله لنصيف النصار، وبعد 4-5 أيام من بدء المقتلة ب 23 أيلول 2024 تمكن الجيش الإسرائيلي من اغتيال السيد حسن. على هذا الأساس نكبة 1781 كانت من أولى النكبات اللي حلت بجبل عامل، إذ بعدها تم أسر أكثر من 300 رجل وسيقوا إلى عكا، كما قام أحمد باشا بحرق وإتلاف الكتب الدينية لأهل جبل عامل. وهكذا هاجر كتير من المتاوي لأنذاك إلى طرابلس، إلى القلمون، وحتى أنهم قاموا بتبديل كنيتهم، يعني أخفوا عيالهم لحتى ما ينعرفوا أنهم متاولة أو شيعة من جبل عامل. والأنكى من ذلك أنه صار فيه سبايا لبنات شيعيات من قبل جبل عامل من قبل جيش أحمد باشا. بهذا الوقت استمر الجبل خاضع لشبه ثورات أو تمرد تصير من بعض الأشخاص اللي هاجموا مراكز وجيش أحمد باشا بأنحاء متعددة من جبل عامل، أهمها الهجوم على جنوده بتبنين اللي أدى إلى مقتل أكثر من 200 شخص. بهذا الوقت كان الشيعة اللي هذا الأكترية ما بتعرفوا وبس نحكي فيه كانوا ما يقبلوا، بس هذا هو البحث التاريخي، كان أكترية الشيعة يتبعون المذهب المدرسة الإخبارية وليس المدرسة الأصولية التي نتبعها اليوم. والمدرسة الإخبارية للتوضيح هي تعطل بعض أو كثير من آيات القرآن الكريم يلي بتقول أنها لا تتفق مع أحاديث آل البيت. سميت إخبارية لأنها تأخذ بالأخبار أكثر مما تأخذ بعلم الأصول أو علم الرجال لتتبعه المدرسة الأصولية. بذلك الوقت فإذا أصبح متاولة الجبل غريبين عن مذهبهم، سواء كان مدرسة أصولية أم مدرسة إخبارية. بالأواخر 1700 يعني بالتحديد بال 1798 بيجي نابليون بونابرت بحملته على مصر. نابليون أطلق رسالة عبر البحر أو فرمانه نداء إلى أقليات الشرق من متاولة ويهود ودروز ومسيحيين أنه أنا قادم لأعطيكم حقوقكم. وبعد احتلاله لمصر يبدأ نابليون حصار عكا. شو بيقرروا الشيعة جبل عامل؟ بيقرروا يروحوا يقاتلوا مع نابليون، يقاتلوا ما معهم سلاح، لكن حملوا كلهم، خاصة شيعة القرى اللي تسمى اليوم الحافة الأمامية أو اللي أنا بسميها كاريدور،
بلشوا حملوا معاول ورفوشة وما أشبه بذلك، وراحوا يحفروا أمام حصار عكا. ورجال الدين أنذاك يلي هربوا إلى بلدة مجغرة، ومجغرة هي أيضا تقع ضمن جبل عامل الحدود الجغرافية. نحن لما نقول جبل عامل نقول الحدود التاريخية الجغرافية، مش الحدود اللي نص عليها الدستور اللبناني. فمجغرة لم تكن في البقاع، كانت ضمن حدود جبل عامل آنذاك. وهول استغلوا الفرصة ورجعوا، وبعض منهم قابل نابليون بونابرت حتى أثناء حصار عكا ووقفوا معه كليا. وهناك كاتبة فرنسية شهيرة تصف علاقة المتاولة بالجيش الفرنسي، إذ بتوصف بتقول انظروا إلى طولهم ووسامتهم العريضة، وأقاموا علاقات متينة مع الجيش الفرنسي وحميمية جدا. ولكن للأسف كعادة كل محتل، كعادة كل غازي، بيقرر نابليون بونابرت يفل فجأة، حتى انه ما ابلغهم. ويمكن بسبب زوجته يلي ما بعرف شو كانت عم تعمل بفرنسا، حمل حاله وفل فجأة عن حصار عكا. هلأ هون بيعتبروا المؤرخين بسبب فشله في حصار عكا ودفاع أحمد باشا عنا، ولكن حمل حاله وفل بلا ما يبلغهم. أكيد أحمد باشا الملقب بالجزار بدهم يقول لهم للشيعة تعالوا لفرجيكم هون. فرجع بحملة تانية استبدادية يقمع فيهم ويسحقهم، وما ارتاحوا أهل جبل عامل إلا لما توفى أحمد باشا سنة 1804. بهيدا التاريخ مع تاريخ حملة نابليون صارت شغلة كتير مهمة وضروري نذكرها لتاريخ جبل عامل، هي هب الطاعون في النجف. وضرب الطاعون بالنجف أثر كتير، إذ روح بلاوي بشر، ومن ضمنهم علماء دين النجف يلي كانوا أتباع المدرسة الإخبارية. وهيك بعد مقتل نابليون، أو عفوا بعد موت أحمد باشا سنة 1805، قرر أساطين النجف بعد ما تسللوا علماء المدرسة الأصولية من قم إلى النجف وسيطروا عليها، قرروا يرسلوا رجال دين إلى جبل عامل لنشر كانوا يسموه النهج الجديد، يلي هي المدرسة الأصولية يلي نحن ماشيين عليها اليوم. وهكذا ارتاح جبل عامل بضع سنوات قبل ما تنطلق النكبة المئوية الثانية يلي هي سنة 1920 يلي رح نحكي عنها بالحلقة القادمة. من علمني يا جبل عامل كيف أرسيك، كان معكم عباس الحسيني عبر منصة ديوان الذاكرة اللبنانية.